السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا عشاق الطبخ. اليوم بجيتكم بوصفة اخرى، يعني وصفة نتاع الحامض المرقد. خرجت المارشي اليوم وشوفوا تبارك الله على حبة تاع الحامض ما شاء الله كبيرة، هي بيو من سيسيل، يعني منطقة في طليان، وكما كتشوفوها راه فنة. وقلت يعني نرقدها ونوريكم انا الطريقه ديالي في الترقاد. هنا خديت اللحم ديالي واخا بيو، ولكن درتها في الماء والخل وخليتها نقولوا واحد 10 دقائق، ومن بعد شللتها. وهذه نقطع اللحم ديالي. ما قطعنا اللحم شفتوا كيجي قطعته انا على بهذه الطريقه. هذه كيكون صغير، نتوما عين ميزانكم كيف ما بغيتوا تقطعوا الحامض ديالكم. قطعت الحامض كما كتشوفوا هنا. بالنسبه لكل كيلو ديال الحامض كديروا ليه 2 معالق كبار تاع الملحه. انا عندي هنا كيلو ونص، درت 3 المعالق. كل كيلو الحامض 2 معالق كبار تاع الملحه. وكنضيف كذلك واحد الاضافه السكر حتى هو كيعطي المذاق زوين هذاك الحامض المرقد. بالنسبه للسكر كل كيلو ديال الحامض معلقه كبيره ديال السكر. انا الاضافات اللي كندير كذلك، خديت هنا الثومه كما كتشوفوا هنا عندكم هنا الثومه، قطعتها على 4. هذه نرقدها مع هذا الحامض. خديت هنا القطع تاع السكنجبير، هذا اختياري ولكن انا كيعجبني علاش كيعطي واحد المذاق الحامض ديالكم، وكذلك يعني كيحتفظ على السكنجبير. كتاخذوه كديروه في الحريره تاع رمضان، كديروه في الطاجين ديالكم، يعني كيجي واجد والمذاق رائع وصحي كذلك. وكندير الزعتر، هنا خديت معلقه كبيره ديال الزعتر. بالنسبه للسكنجبير اللي كيكون طري انا كنحتفظ عليه بهذه الطريقه هذه. يعني شنو كندير؟ كنقشر يعني السكنجبير اللي كيكون طري وكنديرو في الماء وفي الثلاجه صافي. بهذه الطريقه هذه كنحتفظوا مزيان على السكنجبير. الفلفله كذلك ديروه في يعني الحامض المرقد ديالكم. الطريقه اللي كندير يعني كنغسل القراعي ديالي بالماء سخون والخل. هذه هي الطريقه ديالي. نخلط هذيك الملحه وهذيك السكر تخلط ليا مزيان في داك الحامض ديالي. هذه الطريقه كنضغط عليه وهذيك يعني هذه نغلق عليهم بهاد لي زيكستريميتي نتاع الحامض. وهذه نضيف الماء من الافضل اما تكونوا درتوا الماء يغلي وتخلوه يعني حتى يعني يبرد، ولا ديروا الماء تاع القرعه. مرتهم دابا هذه نضيف يعني العصير اللي طلق ليا الحامض في القرعي ديالي بيان سور باش حتى حاجه ما تضيع. هنا تساوي نحاولوا. وغادي نخوي حتى داك الملحه. فوالا وصلنا لنهايه تاع الوصفه ديالكم. القراعي نتاع الحامض المرقد يعني بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. كنحركوه في الاخير، كنحركوه وكنخليوه بهذه الطريقه هذا. كنزينوه كما بغينا بهذا الشكل ويتحط عندنا في الكوزينه. يعني كيوجد على مده نقولوا 15 يوم حتى 20 يوم، والحامض ديالكم كيكون واجد وبنين. اي وصفه ديروها في الحراره، ديروها في يعني في الطواجن ديالكم، يعني لكم الاختيار. نتمنى ان هذه الوصفه تاع اليوم تكون الاعجاب ديالكم. دعموني باللايك وبالابونمون. المزيد من الوصفات الصحيه اللذيذه ومديوره في الدار. انا في هذا الوقت هذا كنخليكم بخير وعلى خير. الوصفه جديده ان شاء الله على القناه ديالكم، قناه فلاش كويزين. والسلام عليكم.